السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ انا النهاردة عملت صينية بطاطس حلوة قوي. آه هي حلوة قوي. بصوا لونها احمر، محمرة خالص اهو، جميلة. انا معرفش هي طالعة ازاي بصراحة، بس هي لونها جميل جدا اهو. و يعني نشفتها كده في الفرن وزي الفل اهي. انا عملتها ازاي؟ جبت بصلايه كبيره وخرطتها حلقات ودعكتها كويس قوي بملح وفلفل لحد ما البصلايه دي نزلت الميه بتاعتها او العصاره بتاعتها. وبعد كده نزلت بالبطاطس. كنت طبعا مقشره البطاطس، والكميه اللي انت هتعمليها حسب الكميه اللي انت هتعمليها، مثلا نص كيلو، كيلو الا ربع، زي ما تحبي، اي حاجه يعني الكميه اللي انت حباها. بقشر البطاطس طبعا وبغسله غسله نظيفه، وبعدين بخرطه حلقات او مدور، وبروح يعني لفاه كده مع البصل بعد ما دعكتها بملح وفلفل عشان تتشبع، او يعني تتشرب بريحه الملح والفلفل والعصاره بتاعه البصل برضو بتبقى جميله قوي. وحطيت عليها كبشتين شوربه، كنت عامله هنا فرخه. طبعا دي الشوربه بتاعتها. انا خدت كبشتين 3 كده شوربه، حطيتهم مع البطاطس بالبصل بالملح بالفلفل، ودول خدتهم غلوه كده على النار من فوق على عين البوتاجاز. تمام كده. واما لقيتها خلاص هتبتدي تستوي، رحت نازله عليها. كنت طبعا مجهزه القوطه في الخلاط، ضربت بتاع كيلو ربع كده قوطه في الخلاط وصفيتها كويس بالمصفى، عشان طبعا مش عايزين التفل بتاع القوطه. لا انا برميه، ما بحبوش في صينيه البطاطس بالذات. ورحت نازله بيه على البطاطس واديتها تقليبه كده. وبعد كده حطيت بقى من فوق معلقتين سمنه كده بتخليها حلوه. سمنه عاديه، سمنه بلدي، اللي موجود عندك، شويه زيت اللي موجود عندك اشتغلي بيه. وبعد كده رحت احط عليها جبت الفلفل ده بقى اخر حاجه، خرطته على الوش كده، عشان لو كنت حطيته في الاول خالص من البدايه مع البطاطس من البدايه خالص هيتحول بقى لقشور. طبعا ايديا نضيفه وزي الفل. بص ده الفلفل الحامي، وحطيت فلفل رومي اهو، يعني حامي ورومي. تمام كده. هيتحول الفلفل ده لقشور، مش هتلاقي فيه لحم كده ولا شكل الفلفل اللي هيبقى باين، لا، هتلاقي عباره عن تحول لقشور. مش هيبقى حلو خالص خالص، يعني وانت بتاكلي مش هيبقى حلو خالص. آه طيب. وبعد كده حطيت عليها، انا قلت السمنه وكل حاجه كده والفلفل. ماشي. بعد كده رحت مدخلها الفرن على قعر الفرن كده، حطيتها في قعر الفرن، خدت لها غلوتين، وبعدين رحت رافعاها على الرف اللي هو اللي فوق الفرن على طول. فوق لا مؤاخذه بقى، الصيام عامل عمله معايا. حطيت على الرف اللي هو الوسطاني بتاع الفرن. انت لو سبتيها تحت هتنشف منك خالص، مش هيبقى فيها اللي هو الصوص دوت، مش هيبقى فيها حاجه زي كده خالص كده، ولا هتبقى طريه معاكي ولا حاجه، هتنشف. لا انا اول ما لقيتها استوت ويعني خلاص كده هتبتدي تتشرب كده وتتسبك، رحت رافعاها فوق على الرف اللي هو الثاني اللي فوق الفرن على طول، قعر الفرن على طول يعني. الرف التحتاني انا بحطها في الاول، تاخد برضو غلوه كده، يعني انا بحطها في الاول على عين البوتاجاز من قبل ما احط القوطه. بحطها وبحط معاها كبشتين شوربه او 3، وبحط عليها طبعا بيكون عليها البصل وكل حاجه والسمنه وكل حاجه. لا انا حطيت السمنه بعد القوطه، مش بقول لكم الصيام عمله معايا. طيب. وبعد كده بقى باخد غلوتين كده على عين البوتاجاز من فوق، بروح حاطه عليها القوطه، واروح حاطه الفلفل بقطعه بالشكل ده كده اهو، واروح حاطه عليها السمنه وبدخلها الفرن. بحطها طبعا على قعر الفرن زي ما اتفقنا كده، برضو غلوتين. متاخدش حاجه يعني، عشان بس القوطه تغلي معايا شويه كده. بروح رافعاها بقى على الرف اللي هو اللي فوق قعر الفرن ده على طول. ماشي. تاخد بقى يعني انا ما حمرتهاش قوي واخده الشكل اهي اللي هو حلو، يعني بيبين ان هي استوت اهو زي الفل اهي. مبحبش احرقها قوي من فوق، لا متبقاش حلوه، ما بتسود كده من فوق كده، القوطه دي بتسود كده، بتحمر قوي زي عن اللزوم، والفلفل مبقاش حلوه خالص.
هو ده كده اللون المطلوب كده، وده طعمها بيبقى جميل وبتبقى مسكرة كده. لو حروقتيها شوية كده او سبتيها شوية كمان تستوي زيادة عن اللزوم او تتحمر زيادة عن اللزوم، بتسود، بتحس ان هي ممررة. الفلفل ده برضو هينشف معاكي. القوطة مش تبقى حلوة، لو تيجي تحطيها على الرز مش تبقى حلوة خالص. يعني شوية مراحيز كده الواحد لازم لازم كلنا نعرفها يعني. ايه رأيكم بقى في صينية البطاطس بتاعت النهاردة؟ يا رب تجربوها، ويلا وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.